القطار. ايه محطات القطار ديت؟ هيلفوا حوالين زميلتكم وهي بتخبط، اول ما هتبطل خبط اللي هتقعد واحده تقعد جنبيها، هتقعد جنبيها هتسالها سؤال. لو جاوبت السؤال صح، لو جاوبت السؤال صح هتكمل في الايه في القطار، جاوبته غلط ترجع ايه مكانها، يبقى كده وصلت للمحطه ايه بتاعتها الايه الاخيره. يلا نبتدي الاستراتيجيه. يلا اساليهم. تعالى نكتب على الذين عملوا الله على دين سيدنا ابراهيم عليه السلام. انتصر المسلمون في غزوه سنه 2 هجريه. بس استمروا في مرحله الدعوه الثلاثه. سنه الرسول على العباس بن عبد المطلب. العقبة الأولى في العام الثاني عشر من قولي السؤال كده تاني. ما النتائج التي تترتب على صلح الحديبية؟ ما النتائج ترتبت على صلح الحديبية؟ ايه؟ نشر الإسلام عالميا، نشر الإسلام عالميا. يلا. طب وانا لسه جنبي. يلا. ما النتائج تترتب على مخالفة الرومان أوامر الرسول في غزوة الهزم؟ النظام. ما النتائج التي تترتب على استمرار إعراض قريش عن الدعوة الإسلامية؟ اشتركوا في عدة غزوات مثل غزوة أحد وبدر والخندق النتائج التي تترتب على بيعة الأمن الإسلامي؟ ما النتائج ترتبت على بيعة العقبة الثانية؟ ها. في حد يعرف؟ حد يعرف ما النتائج ترتبت على بيعة العقبة الثانية؟ ما حدد الطريق للهجرة إلى يثرب؟ دروس المستفادة من غزوة بدر ايه؟ النصر من عند الله. النصر من عند الله. وليس القصر العدل. وليس القصر في الايه؟ العدل. برافو عليك. تعملي ايه ده؟ الدروس المستفادة من غزوة الإسلام بأوامر القائد يبقى المستفادة من غزوة أحد ايه؟ واحد الالتزام بايه؟ الإسلام بأوامر القائد وأخذ المبدأ وأخذ المبدأ من الشورى والنصر من عند الله. والنصر من عند الايه؟ الله. الدروس المستفادة من غزوة الخندق؟ ما الدروس المستفادة من غزوة الخندق؟ ما الدروس المستفادة من غزوة الخندق؟ نفس المبدأ اللي بنقوله، الأخذ بمبدأ الشورى، الالتزام بالإيه؟ بأوامر القائد. بالعهد. الالتزام بالعهد، الالتزام بالإيه؟ أي سؤال كان هي؟ ليه؟ سؤال كان هي؟ ما الدروس المستفادة من غزوة الخندق؟
الالتزام بالعهد ونصر عند الله ومبدأ الشورى. والأخذ بمبدأ الشورى. ما الدروس المستفادة من فتح مكة؟ ما الدروس المستفادة من فتح مكة؟ نصر من عند الله. العفو عند المقدرة. العفو عند المقدرة وعدم رد الايه؟ الإساءة. الإساءة بالايه؟ بالإساءة. ما الدروس المستفادة من غزوة تبوك؟ ما الدروس المستفادة من ايه؟ غزوة تبوك. من غزوة ايه؟ تبوك. الدروس المستفادة من غزوة تبوك ايه؟ نصر من عند الله وليس نصر العدد. النصر من عند الله. 2 أمر الشورى. الأخذ بمبدأ الشورى. خلاص قارني غزوة تبوك وغزوة خيبر من حيث الأسباب والنتائج. قولي غزوة واحدة فيهم. غزوة تبوك جمع الروم جيشا لمحاربة المسلمين، والنتائج انتصار المسلمين على الروم. انتصار المسلمين على الايه؟ الأرض. ما أسباب غزوة خيبر؟ ما أسباب غزوة خيبر؟ لا كانت مركز المؤامرات والجزائر، وأراد الرسول أن يأخذ غدر المسلمين. برافو عليك، كانت مركز المؤامرات والايه؟ والجساس. من صفات أبو بكر الصديق؟ الصدق والتواضع. اتجه أبو بكر الصديق لنشر الإسلام ثاني شبه الجزيرة العربية قبل حرب المرتدين. قلتي ايه؟ قبل حرب المرتدين بدأ نشر الإسلام خطأ. برافو عليك. تمت ولاية أبو بكر الصديق بالخلافة الصديق بني سعيد وعرف الشجاع العقد. وما تفسر دولة أبو بكر الصديق الخلافة. أكبر الصحابة سنا وشارك الرسول في جميع غزواته. بما تبقى نصح بعض الصحابة أبو بكر الصديق رضي الله عنه بعدم إرسال جيش أسامة. ليه نصح؟ لاحتكاكه بين الجيش المصري بالتنظيم. احتياجه لقتال المرتدين. بما تبقى التعرض للأمة الإسلامية للخطر بعد وفاة الرسول. أنهم يخرجوا عن الدين الإسلامي. يخرجوا عن الدين الإسلامي. اللي هم يزوروا الايه؟ المرتدين. وريني ليه الغزوة والسرية. السرية هي غزوات شرف. السرية حملات قادها الرسول ووجهها الرسول دون دون الغزوات بعد خلاص بالنسبة للرسول صلى الله عليه وسلم
والأكثرية حبيت توجه النفوس دون أن يهتموا. برافو عليك. لما يخص بين سكوت بين السعادة بين الأنصار المهاجرين والبيع العامة كما في المسجد وبيع المسجد. من يكون تولى أمور المسلمين بعد وفاة الرسول حتى أبو بكر الصديق. من يكون أدعى النبوة بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم. مسلمين كذاب. اقتصر على نوح ووفاة بريمون سنة 11. خالد ابن الوليد. شكرا يا بنات.